إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبع منهجه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليماً كثيراً. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولاً سديداً يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزاً عظيماً. أما بعد أيها المسلمون، لقد علمنا نبينا صلى الله عليه وسلم قاعدة حياتية مهمة، ورسم لنا منهجاً لنسير عليه. وهذا المنهج أيها المسلمون يرسم لنا طريق السعادة، ويحقق لنا راحة البال، ويخلصنا من الهموم والغموم، ويعيننا على شكر النعم التي أنعم الله بها علينا. هذه القاعدة أيها المسلمون هي أن ينظر المسلم إلى من هو دونه في أمور الدنيا، ولا ينظر إلى من هو فوقه، ينظر إلى من هو أقل منه في المسكن والمركب والوظيفة والصحة وفي كل شأن من شؤون الحياة. قال صلى الله عليه وسلم: انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم، فإنه أجدر ألا تزدروا نعمة الله عليكم. فإنه أجدر أن لا تزدروا، يعني تحتقروا نعمة الله عليكم. ما أعظمها من وصية، وما أعظمها من قاعدة، وما أعظمه من منهج. ولكن للأسف لم يأخذ بهذه الوصية كثير من المسلمين، بل لم يأخذ بها أكثر المسلمين، فجعلوا ينظرون إلى من هو فوقهم ويقارنون حياتهم بحياتهم، فتنغص عليهم عيشهم، ووقعوا في فتنة المقارنات وعوقبوا بعواقبها. وفتنة المقارنات أيها المسلمون فتنة عظيمة وآثارها وخيمة. أسأل الله أن يعصمني وإياكم منها. فمن عواقب فتنة المقارنات أيها المسلمون احتقار نعم الله وازدراؤها وكفرانها وعدم شكرها. فإذا قارن الإنسان سيارته بسيارة أفضل منها احتقرها، وإذا قارن بيته ببيت أفضل منه احتقره، وإذا قارن وظيفته بوظيفة أفضل منها احتقرها ولم يشكر الله عليها. وهذا انحراف عن المنهج النبوي، وهذا انحراف عن المنهج النبوي الذي بينه النبي صلى الله عليه وسلم بقوله: انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم، فهو أجدر ألا تزدروا نعمة الله عليكم. ومن عواقب فتنة المقارنات أيها المسلمون كثرة التشكي والتسخط والاعتراض على قضاء الله وقدره. وهذا ما نسمعه اليوم في المجالس والبيوت وفي مواقع التواصل على ألسنة الرجال والنساء والأولاد والبنات. فإذا قارن الإنسان حياته بحياة من هم فوقه، وقارن معيشته بمعيشتهم، أصابه التسخط، وظهر عليه عدم الرضا وكثرة التشكي. يتحسر على حاله ويتسخط على أقدار الله، ويشتكي من قلة المال، ويشتكي من قلة الرزق، وهو غارق في نعم الله سبحانه، وهو غارق
في النعم التي لم تحصل للأنبياء ولم تحصل للصحابة، والسبب هو أنه يقارن حياته بحياة الآخرين. ومن عواقب فتنة المقارنات أيها المسلمون الوقوع في الحسد، فيبتلى الإنسان بالحسد ويصاب بمرض الحسد، ويحسد الناس على ما آتاهم الله من فضله، حتى وإن لم يكن حسودا من قبل، لأنه وقع في فتنة المقارنات. تمتد عينه إلى ما في أيدي الناس ويراهم يشترون أفضل السيارات، ويسكنون أفضل البيوت، ويسافرون إلى أجمل الأماكن في العالم، ويتمتعون في المآكل والمشارب، فيحسدهم على هذا. يدب الحسد إلى قلبه وهو لا يشعر. قال أبو الليث السمرقندي: ليس شيء من الشر أضر على الإنسان من الحسد، ليس شيء من الشر أضر من الحسد، لأنه يصل إلى الحاسد 5 عقوبات قبل أن يصل إلى المحسود مكروه. لأنه يصل إلى الحاسد 5 عقوبات قبل أن يصل إلى المحسود أي مكروه. الأولى منها غم لا ينقطع، غم يعيشه الحاسد، والثانية مصيبة لا يؤجر عليها، والثالثة مذمة لا يحمد عليها، والرابعة يسخط الله جل وعلا عليه، والخامسة تغلق عليه أبواب التوفيق. ومن عواقب فتنة المقارنات أيها الفضلاء، يعني إذا قارن الإنسان حياته بحياة من هم فوقه في أمور الدنيا، من عواقب هذا الأمر الحزن الشعور بالألم النفسي والحزن وفقدان الطمأنينة والسكينة. فمن يقارن حياته بحياة أعلى منها لا يمكن له أن يطمئن، ولا يمكن له أن يشعر بالسكينة، بل إنه يشعر دائما بالحزن والألم النفسي. وهل يمكن أن تهدأ الزوجة وإذا قارنت حياتها بحياة من يسافرن مع أزواجهن إلى شرق البلاد وغربها؟ هل يمكن أن تهدأ الزوجة إذا قارنت حياتها بحياة من يسافرن مع أزواجهن إلى شرق البلاد وغربها؟ وهل يمكن أن يطمئن الرجل وهو يرى من يسكنون القصور الكبيرة ويركبون السيارات الفارهة؟ والله لا يمكن له أن يهدأ قلبه ولا أن تسكن نفسه، لأن من عواقب المقارنات أيها المسلمون الشعور بالحزن الدائم والألم النفسي وفقدان الطمأنينة والسكينة. قال التابعي عون بن عبد الله رحمه الله: صحبت الأغنياء فكنت من أكثرهم همًا، صحبت الأغنياء فكنت مهموما دائما، أرى دابة خيرا من دابتي، وثوبا خيرا من ثوبي، ومسكنا خيرا من مسكني، ثم صحبت الفقراء فاسترحت. لأن صحبة الفقراء أيها المسلمون توجب لكم الرضا برزق الله، وتعظم عندكم نعم الله، وتدفعكم للإكثار من الثناء على الله، وتوجب عليكم الحياء من الله. ومع الفقراء لن تزدروا نعمة الله جل وعلا. قال صلى الله عليه وسلم: انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم، فإنه أجدر أن لا تزدروا نعمة الله عليكم. ومن عواقب فتنة المقارنات أيها الكرام الحرمان من التمتع بالنعم التي نملكها. فكل من نظر إلى ما في أيدي الأغنياء وإلى ما في أيدي المشاهير فإنه لن يتمتع بالنعم التي يملكها. فكم سمعنا من النساء من تشتكي زوجها مع أنه خلوق صالح محافظ على الصلاة، لأنها تقارن بينه وبين أزواج زميلاتها وصديقاتها. وكم من امرأة قد رزقها الله بيتا واسعا وأثاثا مناسبا، فلما شاهدت بيوت المشاهير والأثرياء ضاق صدرها واحتقرت نعمة الله عليها. فالمقارنات يا إخواني تحرمنا من التمتع بالنعم التي نملكها من بيت وسيارة ووظيفة وزوجة وغيرها،
من النعم التي أنعم الله جل وعلا بها علينا. فيا أيها المسلمون، يا عباد الله، إذا أردتم السعادة والحياة الطيبة فلا تقارنوا حياتكم بحياة الآخرين، لا تقارنوا حياتكم بحياة الآخرين، ولا تنظروا إلى من هو فوقكم، وفكروا في كثرة نعم الله عليكم. قال سبحانه وتعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. واحذروا متابعة المشاهير، احذروا متابعة المشاهير، وحذروا منهم أزواجكم وبناتكم فإنهم يفسدون عليكم حياتكم، والله إنهم ليفسدون عليكم حياتكم ويخربون عليكم بيوتكم ويحرمونكم التمتع بالنعم التي أنعم الله بها عليكم، ويصيبكم بسبب متابعتهم هم لازم وغم لا ينقطع، فإن الهم كل الهم في متابعة المرفهين المترفين والنظر إلى ما أعطاهم الله من متاع الدنيا الزائل. وإذا أراد العبد الراحة والطمأنينة فليتفكر فيما أعطاه الله من النعم وليكثر من شكرها، ولا يقارن حياته بحياة من فضل عليه في المال، ولينظر إلى من هو دونه في المال والمسكن والمركب والملبس والصحة وغيرها، كما أرشده إلى ذلك النبي صلى الله عليه وسلم. قال سلام بن أبي مطيع: دخلت على مريض أعوده فإذا هو يئن من المرض، فقلت له: يا هذا، اذكر المطروحين في الطريق، اذكر الذين لا مأوى لهم ولا لهم من يخدمهم. قال: ثم دخلت عليه بعد ذلك فلم أسمعه يئن. قال: وجعل يقول هذا المريض: اذكر المطروحين في الطريق، اذكر من لا مأوى لهم ولا لهم من يخدمهم، يعيد الكلام الذي قاله له سلام، ويستشعر بنعمة الله عليه، ويتذكر من هو أقل منه حالا. وهذا يا عباد الله، هذا هو المنهج الصحيح على خلاف ما عليه الناس اليوم. هذا هو المنهج الصحيح الذي رسمه لنا نبينا صلى الله عليه وسلم، وفيه مصلحة ديننا ودنيانا وعقولنا وأبداننا وراحة قلوبنا ونفوسنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، وارزقنا شكر نعمتك علينا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، وسهل إلى الجنة طريقنا، وتوفنا وأنت راض عنا، إنك أنت السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، أيها المسلمون، لقد أنعم الله علينا بنعم عظيمة، نعم جليلة، نعم كبيرة يصعب بل يستحيل حصرها. صحة في الأبدان، وأمان في الأوطان، ومأكل ومشرب، ومسكن ومركب، نعم عظيمة، وعيش رغيد. وإن بعض الناس اليوم على ما هم فيه من النعم العظيمة ساخطون متطلعون، ينظر أحدهم إلى ما في أيدي الناس فيزهد فيما عنده، ويتفكر ويتمنى فيحرق قلبه وعقله، وربما خسر دينه. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: فوالله ما الفقر أخشى عليكم، فوالله ما الفقر أخشى عليكم، ولكني أخشى أن تبسط عليكم الدنيا كما بسطت على من كان قبلكم، فتنافسوها كما تنافسوها، وتهلككم كما أهلكتهم. أيها المسلمون، إن تعريض القلب والعقل بالنظر في حياة الآخرين بمواقع التواصل وغيرها شر عظيم وفتنة كبيرة تفضي إلى التسخط وعدم الرضا بما قدره الله وقضاه. فالنظر فيما عند الناس من حياة وسفر وترف ونعمة وترفه وغيرها
فتنة لا يصبر عليها كل أحد، تضر القلب وتضعفه وتشغل العقل وتشتته. فمن أطلق بصره دامت حسرته، فمن أطلق بصره دامت حسرته. وكنت متى أرسلت طرفك رائدا لقلبك يوما أتعبتك المناظر، رأيت الذي لا كله أنت قادر عليه ولا عن بعضه أنت صابر. وقال الله جل وعلا: ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. قال الإمام السعدي في تفسير هذه الآية: أي لا تمد عينيك معجبا ولا تكرر النظر مستحسنا إلى أحوال الدنيا والمتمتعين بها من المآكل والمشارب اللذيذة والملابس الفاخرة والبيوت المزخرفة، فإن ذلك كله زهرة الحياة الدنيا تبتهج بها نفوس المغترين بها ثم تذهب سريعا وتمضي جميعا، وإنما جعلها الله فتنة واختبارا. فلا تنظروا يا عباد الله، لا تنظروا إلى من هو فوقكم، احذروا من النظر إلى من هو فوقكم، ولا تتمنوا أن تكونوا مثلهم، ولا تحتقروا نعمة الله عليكم. وما يدريكم لعل الله جل وعلا ابتلاهم بما هم فيه، وما يدريكم لعل الله سبحانه وتعالى ابتلاهم بما هم فيه وجعل هذا الترف الذي يعيشونه سببا لدخولهم النار وهم لا يشعرون. فإن الله تعالى يبتلي بالغنى كما يبتلي بالفقر، ويبتلي بالصحة كما يبتلي بالمرض، ويبتلي بالسراء كما يبتلي بالضراء. كما قال عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه: ابتلينا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بالضراء فصبرنا. ابتلينا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بالضراء فصبرنا، ثم ابتلينا بعد ذلك بالسراء فلم نصبر. وقال الله جل وعلا: ونبلوكم بالشر والخير، ونبلوكم بالشر والخير فتنة، ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. ومن ابتلي بمراقبة حياة الناس والنظر إلى ما عندهم من النعم ومقارنة حياته بحياتهم فهو الشقي المخذول المهموم المغموم. ومن تفكر في نعم الله عليه ورضي بما قسمه الله جل وعلا له فهو الموفق السعيد. قال صلى الله عليه وسلم: وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس، وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس. وقال صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. اللهم قنعنا بما رزقتنا، اللهم قنعنا بما رزقتنا واجعلنا من الشاكرين يا رب العالمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك أن تعيننا على طاعتك وأن تعصمنا من معصيتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح منا الباطن والظاهر، اللهم أصلح منا الباطن والظاهر، اللهم أصلح منا الباطن والظاهر. اللهم ارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة ولا تفتنا في الدنيا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المحيا والممات ومن عذاب القبر وعذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة الدنيا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر ذنوب المستغفرين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم أمواتنا وأموات المسلمين والطف بأمة محمد أجمعين. اللهم اجمع شعثهم ووحد صفهم وقو كلمتهم وانصرهم على عدوك وعدوهم يا
يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تخرجنا من هذه الدار إلا وأنت راض عنا. اللهم إنا نسألك طول العمر على طاعتك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وسالف آثامنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.